السلام البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيدة. وبصحه جيدة، هذه هي اهم حاجة البنات في الدنيا، هي الصحة. راه الا خطاتكم الصحة ما بقى عندكم والو. صحتكم هي راس مالكم، هذه هي الحاجة الوحيدة اللي خصكم تخدموا عليها وتخليوها تاج فوق راسكم، ماشي حاجة اخرى البنات، راه ما عندها حتى شي اهمية. وهذا هو موضوعي معكم اليوم. الموضوع اللي اختاريت اليوم نهضر معكم فيه هو الموضوع ديال هادشي اللي ولا واقع. الناس الطريقة اللي ولات كتجري بها من مورا الفلوس، ولات الناس غير غاده عم بحال شي واحد مغطي له عينو وغادي كيجري ما عارف راسو فين كيحط رجلو، غير غادي باغي غير يوصل وصافي. ولكن ها انت وصلتي، من بعد شنو خليتي من موراك؟ شنو هدمتي من موراك وانت غادي كتجري ما عارف راسك فين كتحط رجليك؟ شنو درتي؟ راه هادشي ولا تيخلع البنات اللي ولا واقع في اليوتيوب. راه ما نكذبش عليكم، انا اليوتيوب يعني مقارنة مع الاعوام اللي كنت كنتفرج فيه قبل ما ندخل انا اليوتيوب لا علاقة مع كيفاش ولا دابا، لا علاقة. اتقوا الله شي شوية البنات، اتقوا الله في بعضياتكم، راكم كتاكلوا في بعضياتكم وانتم من بلاد وحده. اتقوا الله. اش هاد الحسد والسم والحقد اللي ولا في قلوب الناس؟ اش هاد النفاق والضحكه الصفراء؟ واحد كيستغل الثاني بهدف هو باغي يوصل ليه. الانسان خاصكم تعرفوا واحد الحاجة في هاد الدنيا، راه ما غاتديش اكثر من اللي مكتاب ليك. والله الا رزقك اللي مكتاب ليك هو اللي غادي تدي، راه ما غاتدي عليه لا زايد ولا ناقص. غير كيبقى الطريقة اللي انت سعيتي ليها باش وصلتي لذاك الرزق، واش طريقه غتخلي داك الرزق يكثر ويزيد، ولا غطيروا ليك كيف ما انت اصلا زربتي باش خديتيه، بلا ما تراعي الناس اخرين اللي من موراك اللي انت اديتيهم وضريتيهم بلا ما تشعر. علاش؟ باش انت توصل للهدف ديالك دغيا. لا البنات، راه عرفتي، شوفوا رزقكم مكتاب ليكم، ما تظلموا حد، ما تاديو حد، واللي مكتاب لكم غادي يجيكم قليل ولا كثير. راه واخا طير وتنزل راه مكتاب لك القليل غتاخذ القليل، طرتي ونزلتي وعندك غير القليل راه مكتاب لك الكثير غادي يجيك، غادي يجيك. راه كنظن فهمتوني. راه انا ملي كنبدا نعبر راه بعض المرات كتخوني الهضرة. يعني اللي بغيت نوصل لكم، جريتي تأيتي راه اللي مكتاب لك هو اللي غتديه، ما جريتيش وجريتي غير شوية راه اللي مكتاب لك هو اللي غتدي. كما كيقول ربي سعى عبدي وانا نعينك، ولكن راه اللي مكتاب لك مكتاب لك. واش فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ علاش هذا الشيء كله اللي ولا؟ علاش هاد المقاتلة اللي نايضه؟ عرفتي كتشوف وحده مغربية مع اختها مغربية كتنوض كتعايرها باش تطلع على ظهرها، باش تضحك فينا البراني. علاش تضحكوا فينا الناس؟ بارك غير هادشي اللي وصل ليه المغرب. كل واحد يخدم على القناة ديالو، كل واحد يطور من نفسه راسو بيدو. ما تجيش نتايا تنوض تعلق على واحد اخر باش انت تطلع على ظهره. مع احترامي لكاع الناس، انا ما عجبتنيش الفكرة، ولو انك تكون كتعلق ماشي تاع باش تطلع قناتك ولا شي حاجة، ولكن راه كيما كيكون الحال راه كيبقى ولد بلادك، راه خصك تكبر بيهم. بالعكس اي وحده في بلادك طلعات راه كتشرف لك بلادك، يعني راك انت من داك البلاد، ولا اي وحده في مدينتك راه كتشرف لك مدينتك. donc ما محتاجش انا نقول لا علاش هي تطلع وانا ما نطلعش. لا، اللي طلعت فينا راه مزيان، راه حنا بلاد وحده وخوت وحدين، يعني ما يكونش بيناتنا داك الحسد، ما يكونش بيناتنا داك السم. راه عرفتي كتلقاو ناس برانيين كيبغيو لينا الخير، ولكن كتلقاو بنات البلاد راه ما نقولش لكم راه الحرب. انا ولا كيبان ليا اليوتيوب داير بحال شي حلبة ديال المصارعة وبحال هكاك، ما كاين غير عطيني نعطيك. علاش هادشي كله؟ علاش بقاو دابا ولا الانسان كيفكر في الفلوس اكثر ما تيفكر في المحتوى؟ لا، ندير محتوى للناس واخا يستافدوا غير من حاجة وحده، شتي غير حاجة وحده يستافدوا منها خير ما انه يخرج من الفيديو ما مستافد حتى حاجة. راه بعض المرات même les vlogs راه كيستافدوا منهم الناس، يعني كيشوفوا محلات باقيين ما عمرهم ما شافوهم، كتلقاه شي article كيقلب عليه ما عرفوش فين كيتباع، كيشوفوا كيتباع. راه les vlogs حتى هما مفيدين، واخا شي وحدين تيقول لك لا les vlogs ما فيهم ما يدار، لا راه فيهم، راه كل واحد كيستافد من الفيديو اللي كيناسبو. داكشي علاش حتى حنا كنديروا التنويع في القناة ديالنا باش كل واحد يستافد، ولكن باش نعضوا في بعضياتنا لا. هادشي ما يبغي لا ربي ولا عبدو. اللي عطاه سيدي ربي ومسك عليه الله يسهل عليه، الله يزيدو من خيره، وطلبوا نتوما ربي يعطيكم من عطاهم. يعني ما نحسدوش بعضياتنا وما نتقاتلوش مع بعضياتنا. خلي واحد الصورة زوينة على المغرب. المغرب شوف هاد الاونة الاخرى راه عرفتي راه صافي كما تنقولوا فضحتنا بقت بقلاقل. الله يجعل البركة. راه ما خليتو البراني ما يقول، راه صافي منين ولينا حنايا شادين في بعضياتنا ما بقى ما يقول. والله العظيم الا كنهضر معكم من قلبي، لان vraiment شفت بزاف ديال الروينه. كتحلي اليوتيوب كتلقاي هذه كتعاير هذه وهذه كتسب هذه، باش كل واحد يطلع. خدموا على ريوسكم البنات، هادشي اللي بغيت نوصل لكم. راه رزقكم كاين، رزقكم كاين، غير خدموا عليه، خدموا عليه بطريقة صحيحه باش تاخذوه وانتم فرحانين به. راه تخدمي بدراعك وتطلعيه راه غتفرحي به، ماشي بحال يجيك دغيا راه ما غتحسيش به وما غاديش تكوني فرحانة به. اللهم ديروا مجهود، راه ما غتاخذوا لا زايد ولا ناقص. راه ماشي زعما الا مشيتي طلعتي عايرتي هذيك باش تطلعي على ظهرها صافي راه داكشي غادي يجيك دغيا، لا راه مكتاب ليك. ولكن دابا انت اختاريتي طريق ماشي هي الطريق اللي كنتي normalement خصك دوزي فيها باش تاخديه بطريق زوينة وتحسي بالبنه ديالو. المهم البنات، ما بغيتش نبقى نطول عليكم في الهضره، حتى انا بعض المرات ما نكذبش عليكم ما كنعرفش نعبر، يعني كيكون عندي بزاف د الاحاسيس ولكن ما كنعرفش نعبر. غير اللي بغيت ننصحكم، اي youtubeuse شافت هاد la vidéo هذا، الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم الستر، تكيسوا على بنات بلادكم، بغيو الخير لبعضياتكم. راه اللي طلعت فيكم راه مزيان، ما تقاتلوش على كل وحده تطلع على ظهر الاخرى، راه كلشي غيطلع، غير صبروا. راه خليو المتتبع يلقى عندك انت حاجة ويلقى عند الاخرى حاجة ويلقى عند الاخرى حاجة باش يتبعكم كاملين. اما هاد الحروب وهادشي راه غيهربوا منكم كاملين، ما غيبقاو عند حد. كما قلت لكم في اول la vidéo، تقاتلوا على حاجة وحده، تقاتلوا على صحتكم، صحتكم تبقى ليكم. علاش الاعصاب؟ ولا ديك الاعصاب وديك المغده وديك الحسد والسم راه ما غيخرجكم حتى بلاصه، غيركب فيكم غير الاعصاب والسكر وال tension وغادي تشدوا الركنه. المهم كنتمنى ال message ديالي البنات يكون وصلكم، كنتمنى خليونا يد وحده، خليونا يد وحده. وكما قلت لكم، اللي عطاه ربي الله يسهل عليه، واللي مازال ما عطاش الله يسهل عليه، وكل شيء غادي يوصل باذن الله. ما حدك ما كتظلم، ما كتادي، ما كتدير حتى شي حاجة خايبة في حياتك، donc صافي وسير في طريقك وما تخاف من حتى شي حاجه، وربي اكيد غادي يعاونك وربي غيسهل عليك. وحتى الناس اللي كيتفرجوا فيك راه غادي يكونوا كيبغيوك اكيد. اما الا كان هذا الحرب والقتال راه الناس ما غتستافد حتى شي حاجه. خدموا على الفيديو انه يكون عنده محتوى، اما شي حاجة اخرى البنات راه مكتبه لكم في الرزق، غتاخذوها باليوتيوب ولا بلا يوتيوب. المهم البنات، كنتمنى هاد la vidéo تكون عجباتكم، وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. المهم البنات، بالنسبة للبنات اللي بغاو المقادير ديال الكفتة، كما كتشوفوا درت غديوه خفيفه. déjà الروز راه شاط ليا البنات يعني من البارح، يعني الفيديو اللي درت لكم قبل، وال salade fruits هي شاطت ليا. يعني هنا وجدت غدا في 5 دقائق، جبت معايا كفيته درت لها شوية البصله، الكفتة البنات درت لها شوية الملحة، البزار، شوية ديال العطريه ديال الكفتة، وشوية ديال التحميره، ودرت لها شوية ديال الثومه غبره، وكذلك درت ليها الابزار ولا الهريسه اللي بغيتو نتوما. صافي، وكتجمعوا كلشي مزيان، وشوية ديال القزبر يابس مدقوق، وجمعوها وحطوها فوق البصيله، وبهكا غادي تكونوا وجدتوا غديوه كما كتشوفوا خفيفة ظريفه. صراحة انا اليوم راه الجمعة normalement ما درتش الكسكسو البنات، وحتى الغدا انا كسكسو صراحة غادي ناكلو. عارضين عليا الكسكسو، وراجلي هو اللي صايبت له الكفتة، يعني الكفتة راه ماشي صايبتها لينا حنا كاملين، حنا غناكلو كسكس، ولكن راجلي صايبت هاد الكفيته هذه، غيجي هو ان شاء الله غيدير عليها شوية ديال البيض وصافي. جاد غادي ياكل salade fruits، غياكل الروز، وغنخلي الراجل حتى هو كما كتشوفوا salade fruits والروز. يعني ديما حاولوا تصايبوا بحال هكا الروز و salade fruits، صايبوها ب quantité زايدة باش هكا تبقى لكم الغد ليه وتهناو من الغدا ديال الغد ليه. وكنتمنى هادشي يكون عجبكم البنات، واي اقتراح بغيتوه، اي حاجة بغيتوها، خليوها لي في les commentaires البنات، وانا معكم ان شاء الله. المهم هذا ما كان البنات، هذه غديوه اللي وجدت لراجلي، كانت خفيفة ظريفه. والفيديو صراحة ما درتوش باش نوجد لكم فيه، يعني ما درتوش لا قبل مثلا وجبة ولا شي حاجه، mais درتو غير باش نوصل لكم هذاك ال message اللي بغيت نوصل لكم. الى عجبكم البنات هذا la vidéo، ما تنساوش ديروا like la vidéo، واللي مازال ما اشتركتش في la chaîne ديالي تشترك فيها. وغادي نقول لكم الله يهدينا ويهديكم، وهذا ما كان البنات. يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.